عاد المرض توصل له المرض هنا اللي ما قدرولوش الطبة، ويقول لك روح الخارج باش دير العملية هذه. مانيش مأكد مليح، وعلى هذه جيت جبت لك العقود تاع الاملاك نتاعي الكل اللي عندي. عندي ثلاث اوزينات هادو بكل باش يرجعوا باسمك. وزن هذا، شوفي، l'usine ليا، l'usine ليك، و l'usine الاخر ليا ثاني. نقسمهم نقسمهم، نديهم الكل. خرجنا من الغرقه، خرجنا من الغرقه. ايوا انا رايح نغرق. شتي نقول لك انا ما نخدمش حياتي كلها نخدم. ها دوك راح نبدا نخدم، دوك نبدا نصرف، نبدا على بالك بلي 500 مليون الاولى تروح في ليكسي. صاي هذيك نحط بالورقه، منين تعيطي نكوبي ونعاود لك. ما تدريش الدنيا من هادو، لكن راهم واجدين من عند الموثق، واجدين هام العقود هادو بكل، امضي عليهم. ان شاء الله. وراهم ليك الحاج. ان شاء الله راك في امانه. هو كل واحد يرجع له ربي رزقه ويرجع له خير ربي. الانسان يشوف واش كاين ويثبت ويبحث كما نقول. هم عقود صافيين، غير السنين ما تدريش لا رجعت.